معلقة عنتر بن شداد، هل غادر الشعراء من متردمي، إلقاء أنا سامر يونس، هل غادر الشعراء من متردمي، أم هل عرفت الدار بعد توهمي، إلا رواكد بينهن خصائص، وبقية من نؤيها المجرنثمي، أعياك رسم الدار لم يتكلمي، حتى تكلم كالأصم الأعجم، ولقد حبست بها طويل الناقتي، ترغو إلى سفع رواكد جثمي، يا دار عبلة بالجواء تكلمي، وعمي صباحا دار عبلة وسلمي، دار لآنسة غضيض طرفها، طوع العناق لذيذة المتبسمي، فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن لأقضي حاجة المتلومي، وتحل عبلة بالجواء وأهلنا، بالحزن فالصمان فالمتثلمي، وتظل عبلة في الخزوز تجرها، وأظل في حلق الحديد المبهمي، حييت من طلل تقادم عهده، أقوى وأقفر بعد أم الهيثمي، حلت بأرض الزائرين فأصبحت عصرا علي طلابك ابنة مخرمي، علقتها عرضا وأقتل قومها، زعما لعمر أبيك ليس بمزعمي، ولقد نزلت فلا تظني غيره، مني بمنزلة المحب المكرمي، كيف المزار وقد تربع أهلها، بعنيزتين وأهلنا بالغيلمي، إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلمي، ما راعني إلا حمولة أهلها، وسط الديار تسف حب الخمخمي، فيها اثنتان وأربعون حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحمي، فصغارها مثل الدبا وكبارها، مثل الضفاضع في غدير مفعمي، ولقد نظرت غدا تفارق أهلها، نظر المحب بطرف عيني مغرمي، وأحب لو أسقيك غير تملق، والله من سقم أصابك من دمي، إذ تستبيك بذي غروب واضح، عذب مقبله لذيذ المطعم، وكأن ما نظرت بعيني شاد رشأ من الغزلان ليس بتوأمي، وكأن فارة تاجر بقصيمة سبقت عوارضها إليك من الفمي، أو روضة أنفا تضمن نبتها غيث قليل الدمن ليس بمعلمي، أو عاتقا من أذرعات معتقا مما تعتقه ملوك الأعجمي، نظرت إليه بمقلة مكحولة، نظر المليل بطرفه المتقسمي، وبحاجب كالنون زين وجهها، وبناهد حسن وكشح أهضمي، ولقد مررت بدار عبلة بعدما، لعب الربيع بربعها المتوسمي، جادت عليه كل بكر حرة، فتركن كل حديقة كالدرهمي، سحا وتسكابا فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرمي، وخل الذباب بها فليس ببارح غريدا كفعل الشارب المترنمي، هزجا يحك ذراعه بذراعه، قد حلم كب على الزناد الأجذمي، تمسي وتصبح فوق ظهر حشية، وأبيت فوق سرات أدهم ملجمي، وحشية سرج على عبل الشوى، نهد مراكله نبيل المحزمي، هل تبلغني دارها شدنية، لعنت بمحروم الشراب مصرمي، خطارة غب السورة زيافة تطيس الأكام بوخذ خف ميثمي، وكأنما أقص الإكام عشية بقريب بين المنسمين مصلمي، تأويله قلص النعام كما أوت، حزق يمانية لأعجم طمطمي، يتبعن قلة رأسه وكأنه، حرج على نعش لهن مخيمي، سعل يعود بذي العشيرة بيضه كالعبد ذي الفرو الطويل الأصلمي، شربت بماء الدحر ضين فأصبحت زوراء تنفر عن حياض الديلمي، وكأنما تنآ بجانب دفها الوحشي من هزج العشي مؤومي، هر جنيب كل ما عطفت له، غضبت تقاها باليدين وبالفمي، أبقى لها طول السفار مقرمدا، سندا ومثل دعائم المتخيمي، بركت على قصب أجش مهضمي، وكأن ربا أو كحيلا معقدا، حش الوقود به جوانب قمقمي، ينباع من ذفر غضوب جسرة، زيافة مثل الفنيق المقدمي، إن تغد في دون القناع فإنني طب بأخذ الفارس المستلئمي، أثني علي بما علمت فإنني سهل مخالقتي إذا لم أظلمي، وإذا ظلمت فإن ظلمي باسل مر مذاقته كطعم العلقمي، ولقد شربت من المدامة بعدما، ركد الهواجر بالمشوف المعلمي، بزجاجة صفراء ذات أسرة قرنت بأزهر في الشمال مفدمي، فإذا شربت فإنني مستهلك، مالي وعرضي وافر لم يقلمي، وإذا صحوت فما أقصر عن ندا، وكما علمت شمائلي وتكرمي، وحليل غانية تركت مجدلا، تمكو فريصته كشطق الأعلمي، سبقت يداي له بعاجل طعنة، ورشاش نافذة كلون العندمي، هل لا سألت الخيل يا ابنة مالك، إن كنت جاهلة بما لم تعلمي، لا تسأليني، واسألي بي صحبتي، يملأ يديك تعففي وتكرمي، إذ لا أزال على رحالة سابح، نهد تعاوره الكمات مكلمي، طورا يجرد للطعان وتارة، يأوي إلى حصد القسي عرم رمي، يخبرك من شهد الوقيعة أنني، أغشى الوغى وأعف عند المغنمي، فأرى مغانم لو أشاء حويتها، ويصدني عنها الحيا وتكرمي، ومدجج كره الكمات نزاله، لا ممعن هربا ولا مستسلمي، جادت يداي له بعاجل طعنة، بمثقف صدق الكعوب مقومي، برحيبة الفرغين يهدي جرسها، بالليل معتس الذئاب الضرمي، فشككت بالرمح الأصم ثيابه، ليس الكريم على القناة بمحرمي، فتركته جزر السباعي نشنه، ما بين قلة رأسه والمعصمي، ومشك سابغة هتكت فروجها، بالسيف عن حام الحقيقة معلمي، ربذ يداه بالقداح إذا شتى، هتك غايات التجار ملومي، لما رآني قد نزلت أريده، أبدى نواجده لغير تبسمي، فطعنته بالرمح ثم علوته بمهند صاف الحديدة مخذمي، عهدي به مد النهار كأنما خضب البنان ورأسه بالعظلمي، بطل كأن ثيابه في سرحة، يحذان عالى السبت ليس بتوأمي، ولقد ذكرتك والرماح نواهل، مني وبيض الهند تقطر من دمي، فودت تقبيل السيوف لأنها لمعت كبارق ثغرك المتبسمي، يا شات ما قنص لمن حلت له، حرمت علي وليتها لم تحرمي، فبعثت جاريتي فقلت لها اذهبي، فتجسسي أخبارها لي وعلمي، قالت رأيت من الأعادي غرة، والشات ممكنة لمن هو مرتمي، وكأنما التفتت بجيد جداية، رشاء من الغزلان حر أرثمي، نبئت عمرا غير شاكر نعمتي، والكفر مخبثة لنفس المنعمي، ولقد حفظت وساة عمي بالضحى، إذ تقلص الشفتان عن وضح الفم، في حومة الموت التي لا تشتكي، غمراتها الأبطال غيرة غمغمي، إذ يتقون بي الأسنة لم أخم، عنها ولكني تضايق مقدمي، لما سمعت نداء مرة قد على، وابني ربيعة في الغبار الأقتمي، ومحلم يسعون تحت لوائهم، والموت تحت لواء آل محلمي، أيقنت أن سيكون عند لقائهم، ضرب يطير عن الفراخ الجثمي، لما رأيت القوم أقبل جمعهم، يتذامرون كررت غير مذممي، ولقد هممت بغارة في ليلة، سوداء حالكة كلون الأدلم، يدعون عنتر والرماح كأنها، أشطان بئر في لبان الأدهم، كيف التقدم والرماح كأنها، برق تلألأ في السحاب الأركم، كيف التقدم والسيوف كأنها، غوغى جراد في كثيب أهيمي، فإذا اشتكى وقع القناة بلبانه، أدنيته من سل عضب مخذمي، ما زلت أرميهم بغرة وجهه، ولبانه حتى تسربل بالدم، فازور من وقع القناة بلبانه، وشكى إلي بعبرة وتحمحمي، لو كان يدري ما المحاورة اشتكى، ولكان لو علم الكلام مكلمي، آسيته في كل أمر نابنا، هل بعد أسوة صاحب من مذممي، فتركت سيدهم لأول طعنة، يكبو صريعاً لليدين وللفم، ركبت فيه صعدة هندية، سحماء تلمع ذات حد لهدمي، وَلَقَدْ شَفَى نَفْسِي وَأَبْرَأَ سُقْمَهَا، قِيلُ الْفَوَارِسِ وَيْكَ عَنْتَرَ أَقْدِمِي، وَالْخَيْلُ تَقْتَحِمُ الْخَبَارَ عَوَابِسًا، مِنْ بَيْنِ شَيْظَمَةٍ وَأَجْرَدَ شَيْظَمِي، ذُلُلٌ رِكَابِ حَيْثُ شِئْتُ مُشَاهِعِي، قَلْبِي وَأَحْفِزُهُ بِأَمْرٍ مُبْرَمِي، وَلَقَدْ خَشِيتُ بِأَنْ أَمُوتَ وَلَمْ تَكُنْ، لِلْحَرْبِ دَائِرَةٌ عَلَى بْنَيْ ضَنْضَمِي، أَشْهَاتِ مَيْعِرْضِي وَلَمْ أَشْتِمْهُمَا، وَالنَّاذِرَيْنِ إِذَا لَمْ أَلْقَهُمَا دَمِي، أُسُدٌ عَلَيَّ وَفِي الْعَدُوِ أَذِلَّةٌ، هَذَا لَعُمْرُكَ فِعْلُ مَوْلَى الْأَشْأَمِي، إِنْ يَفْعَلَا فَلَقَدْ تَرَكْتُ أَبَاهُمَا، جَزَرَ السِّبَاعِ وَكُلِّ نَسْرٍ قَشْعَمِي، إِنِّي عَدَانِي أَنْ أَزُورَكِ فَاعْلَمِي، مَا قَدْ عَلِمْتِ وَبَعْضُ مَا لَمْ تَعْلَمِي، حَالَتْ رِمَاحُ بْنَيْ بَغِيْضٍ دُونَكُمْ، وَزَوَتْ جَوَانِ الْحَرْبِ مَنْ لَمْ يُجْرِمِي، يَا عَبْلَ لَوْ أَبْصَرْتِنِي لَرَأَيْتِنِي، فِي الْحَرْبِ أُقْدِمُكَ الْهِزَبْرِ الضَيْغَمِي، وَلَقَدْ كَرَرْتُ الْمُهْرَ يَدْمَى نَحْرُهُ، حَتَّى اتَّقَتْنِي الْخَيْلُ بِابْنَي حَظْلَمِي، إِذْ يَتَّقِي عَمْرُ وَأُذْعِنُ غُدْوَةً، حَذَرَ الْأَسِنَّةِ إِذْ شُرِعْنَ لِدِلْهِيمِي، يَحْمِي كَتِيبَتَهُ وَيَسْعَى خَلْفَهَا، يَفْرِعْ وَاقِبَهَا كَلَدْغِ الْأَرْقَمِي، وَلَقَدْ كَشَفْتُ الْخِدْرَ عَنْ مَرْبُوبَةٍ، وَلَقَدْ رَقَدْتُ عَلَى نَوَاشِرِ مِعْصَمِي، وَلَرُبَّ يَوْمٍ قَدْ لَهَوْتُ وَلَيْلَةٍ بِمُسَوَّرٍ ذِي بَارِقَيْنِ مُسَوَّمِي، الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحر